يلا يا حجي خلصينا، عندي كثير مرضى. طول بالك يا ابني، كل المرضى اللي عندك ولادي. خير يا حجي، اكلتوا اشي تسممتوا منه ولا عندكم اشي تاني؟ اكلنا اللي ما حدا اكله. خليني اجلس بالاول بعدين بحكي لك التفاصيل. طيب يا حجي، اعطيني كرت تأمين. ما عندي كرت تأمين. هويتك اذا بتريدي. هوية؟ ليش صار في عندي هوية؟ يا حجي قلت لك خلصينا، ما عندي وقت. ما عندك وقت، حكك يا ابني، اصلا ما دار وقت لشي، كلنا مستعجلين بس ما بعرف لوين رايحين. هلا رح جيب كل حدا من ولادي لتعالجوا، وانا الي الله. لا يا حجي، رح اعالجك واعالج كل حدا من ولادك، انا شايفتك كثير تعبانة. اذا قدرتي تعالجي ولادي انا بشفى، بس ما بظن تقدري تعالجيهم، نزف جرحهم ما نشف من عمر، من قبل ما تنولد انت يا ابني. والله نهاري مبين من اوله يا حجي، دخلي ولادك وبعدين بنشوف. لا حول ولا قوة الا بالله. شو يا حجي، كل ولادك هون؟ لا يا ابني، يا ريت اقدر اجيب كل ولادي، انا جبت اكثر ولادي المجروحين واللي جرحهم ينزف من سنين، والباقي خليتهم لرحمة رب العالمين. طيب خليني اشوف شو عندكم، مع اني مو فاهمة شيء. مين اللي بده يبدا؟ هم بيعرفوا حالهم رح يبدوا بمين، رح يبدوا باللي تعب قبل ومش قادر التأجيل. يلا يا جنين، انا شايفتك مش قادرة تتحملي وجعي، تحملي يما تحملي. انا اللي بتحمل، ما تخاف يا يما، مش انا اللي ما بتحمل. ولك نسيتي شو شفت بحياتي؟ هو انا اللي بنسى يما؟ انا يا دكتور مش زي ما حكيت امي فلسطين، انا تحملت اللي ما حد بيتحمله، انا اللي شلحوني ب2002 على مراكل العرب والمسلمين، انا جنين، انا اللي قتلوا ولادي بحزني وما هجروهم مثل ولاد اختيافها، انا اللي اهدوني حزن صار يكبر بقلبي مثل الجنين، بس هالحزن ما بينولد ولا بتنساه السنين، انا اللي حرقوا قلبي وقتلوا ولادي بالجماعات ومنعوا الصرخات توصل للاذاعات، وكانوا ليحرقوا قلبي اكثر، وكانوا ليحرقوا قلبي اكثر يحملوا ولادي ميتين بالجرافات ليدفنوا تحت ترابي بالجماعات، وتندفن معهم الآهات والصرخات، وتندفن معهم الآهات والصرخات، وتندفن معهم الآهات والصرخات، وما في لا إغاثة ولا رحمة، وما في لا إغاثة ولا رحمة. اقعدي يا جنينة، خلي ظهرك، أنا شايفتك كثير تعبانة. ايش في؟ ايش مالها؟ ما في ضغط صح؟ قتلوا بقلبي الحياة ومنعوا حتى النبض. أنا يا دكتور أهدوني جرح بقلبي، لا أنت ولا مين دكتور مثلك يقدر يعالجه، بتعالجه إذا بدك تعالجه بدفع لك عمري، أهدوني حمل ما عمره بينولد ولا بيطلع على وجه الدنيا. كل فتاة بهالأرض بتحمل 9 أشهر، بس أنا صار لي حاملة همي 14 سنة. لك سجل عندك على هالجهاز واكتب وحياة كل كتب الأرض ما عرفت تحلل الهموم كيف بتكبر، ولا لف الجروح كيف بتتسكر. سجل عندك على هالجهاز واكتب جنين ما بدها تسمع الأنين. لك انتو حرام تكونوا مسلمين من أمة سيدنا محمد الأمين. انتو أهل السيارات، السهرات، المؤتمرات، لك بقلكن يكفيكن خيانات، بيكفيكن خيانات. والنصر مش بس جنين، النصر لكل ولاد فلسطين، وانتو خليكم متفرجين. بكفي يا جنين. بكفي يا جنين، أنا مش حمل جرح جديد. هلا صار دوري يا دكتور، أنا مش قادرة استنى أكثر. أنا نسيتك يا حبيبتي، ضمات جرحك ما تغيرت اليوم، خلي الدكتور يشوف جرحك. بدي أجي تشوفي يا دكتور، عشان كل الناس شافوا وعملوا حالهم مو شايفين. بدي تسمعني وتسمع همي، يمكن همي يحرق قلبك زي ما هو حارق قلبي ولا بيضل طاغية لإلي. أنا لما شلحولي وقتلوا لي ولادي، وما بدي احكي بتفاصيل انتوا كلها عارفينها، شفتوها سمعتوها ويمكن بكيتوا عليها. بس انا بدي احكي شو يلي حرق قلبي اكثر. انا يلي ولادي ماتوا واحد ورا الثاني، واللي ما ماتوا ضلوا مشوهين ومقعدين، وبلدان العالم كلها خير متفرجين. ولما حزنوا علينا بعثونا معونات، اي والله بعثونا معونات، كتر خيرهم. بس شو بتتوقع بعثوا يا دكتور؟ بعتوا سلاح، ادويه، جنود، شو بعتوا؟ لا ادويه، جنود، تعرف شو بعثوا يا دكتور؟ بعثوا شجب واستنكار. ارفعي راسك يما، مش احنا اللي بننزل راسنا. لا يما لا، انا نزلت راسي لحتى يحسوا بتعبي من الهموم اللي حملاها براسي. هدتني يما هدتني، انا جرحي كبير وهم كبير وحزن كبير. انا جرحي ما يقتصر على شجب والاستنكار اللي بعتونا اياه. واحنا ليش نبعد لبعيد؟ خلينا بجيراننا، جارنا المصري مثلا اللي سكر بيننا وبينه النفق، النفق اللي كان ولادي ممكن يلاقوا منه مفر عشان يحموا اطفالهم. يعني بدل ما يزودونا بسلاح سكروا علينا وحرمونا اخر امل. بس وين بده يروحوا من سؤال ربنا العالمين؟ احنا ما بدنا شجب واستنكار، ما بدنا كتب اعتذار ولا تحكوا عنا بالاخبار، بكفيكم مثلوا دور الاحرار. ما تخاف يا دكتور، بل ولادي هدول اثنين قصتهم مختصرة ووجعهم لسه في أوله، يمكن تقدر تلحقهم. خليني احكي قبلك، خليكي اخر وحدة فيني لانك اهم وحدة. شوف يا دكتور، ما بدي طول عليك، انا جرح جديد وهيك شايفة. مختصر قصتي بيتعلق بشعب ما له تاريخ ولا ماضي ولا حاضر، شعب قدر يسرق كل الآثار بالتاريخ الفلسطيني وصار يألف حكايات وروايات لحتى يرجع حقها المقدسات. أنا سلوان اللي بتطول على الهوف وبحتضن الأشعة المنعكسة من المسجد الأقصى، وأنا اللي بشرف عليها وبتمتع بجمالها، ولما ما عرفوا كيف بدهم ينصبوا لي الفخر احتلوني منه ألفوا قصة وقالوا إنه حي البستان هو ملكهم. طبعا الكل يشهد تأليف رواياتهم، بس ما حدا وقف وجه تحدياتهم، ما حدا. بدهم يصبغوا الطابع الإسلامي ويصبغوا أرضي بصبغة يهودية ويلوثوا الدم الطاهر بيجري بعروقي ويحرقوا قلبي بحجة بستان ملك. شو بتستنوا يا عرب؟ مين بتستنوا؟ في بقلوبكم نبض؟ ما بدي احكي، بس ولادي صامدين وتعلموا من خيانات السابقين. ما رح نعيش جرح حيافا وحيفا وغزة وفلسطين، احنا الهم بالمرصاد وربنا واقف معانا. بعرف يا دكتور ما عندك رد ولا دواء، بس لازم تشوف بجروح بهالبلد لحتى تلاقي لها دواء. ربنا كبير ورح يقويك بوجه الظلم، ولادك صابرين وما رايحين. وهلا صار دور اخر وحده في اولادي، هلا صار دور بنتي البنت القديمه ام الاسوار الحزينه. احكي يا بنتي ما تخجلي. ليش انا اللي بدي اخجل؟ انا ما عملت شيء اخجل منه، انتوا اللي لازم تخجلوا من اللي حكوا اخواتي. بس قبل ما انا احكي وبعد ما انا احكي ما بتوقع تقدروا ترفعوا رؤوسكم. ليش انا اللي بدي اخجل وانا بكل فخر بحتضن بقلبي مصر الحبيب المصطفى وما فرطت بشبر واحد من ارضي؟ انا اللي اسواري حزينه وشوارعي بانت مسكينه، انا قلب المدينه، انا اللي بسمع عليم الاقصى الحزين اللي بيشتكي من قله المصلين. انا حزينه ومتينه، بس الاحتلال خلاني ضعيفه. أنا حزينة ومتينة، بس الاحتلال خلاني ضعيفة، وتحت أرضي حضروا الأنفاق يلي خلتني قابلة للسقوط والهزيمة، وعيون العرب شايفتني وما تحركت ولا أهدتني إلا مصرع حزينة، وكأني بستنى منهم بقلوب ممثلة مسكينة. ما قدرت تصوروني بالمجازي ولا تبكوا علي لما يمشوا الشهداء بشوارعي. أنا ما بدي. اغاني، اغانيكم صمت اذاني، ودموعكم ما شفت قلبي ولا طفت نار بركاني. انا ما بدي تستنوا انهياري وضياع الاقصى من دياري، انا بدي تصحوا، انا بدي تصحوا وتهبوا للحفاظ على مقدساتي. شو في لسه؟ شو بتستنوا؟ حدا يطفي نار اليهود بعجر داري، حرقوا قلبي وقتلوا ولادي وصبغوا دياري. انتوا من احداث صلاح الدين؟ او من امك نبينا الامين؟ لا والله، انتوا غير مناصرين ومعامين لهذا الشعب الصهيوني اللعين يلي بده يدمرني وانتوا علي متفرجين. يا خسارة، يا خسارة على هذا الشعب المسكين يلي ضاع بين الشجب والاستنكار والمؤتمرات ووعد الكذابين. لا تحزنوا يا ولاد فلسطين، انتوا الشعب الجبارين، انتوا بالنصر والعودة لفلسطين بقوة رب العالمين، والجنة خير وعد للصابرين. احنا إلنا وعد جبار، وعدنا بالانتصار. يا صهيوني يا محتل، قد ما عليك بالظلم طال، لكن الهزيمة في قدس الأبطال. هذا وعد ربنا، وهذا الشعب ما بيعرف إلا الانتصار. والله صدقتي يا فلسطين، كل أولادك مجروحين وحزنانين، بصراحة قدرتوا توصلوا لقلبي من خلال الأنين. أخذنا من وقتك كتير يا دكتور، بس حاولنا نوريك جروحنا وللأسف ما لقينا عندك علاج. احنا ما بنستنى لا دمعي ولا ضمادي، نحن ما بدنا منكم لا دمعي ولا ضمادي، احنا ربينا اولادنا على الاصرار والاستمرار، هذا الشعب تربى على الاصرار، وانتو ما الكم غير الانتظار.